مساكم الله بالخير جميعا. امس صليت المغرب بالمصلى اللي هنا قدام يسار. هذا طبعا مستشفى الملك سعود الدار الثاني، معروف مصلى. صليت فيه، صار موقف جميل جدا ما بين السوداني والمصري، صراحه انذهلت يعني، رفع لهم القبعه كذا الاثنين. هذا مصلى دخلت انا امس صلاه المغرب، كانوا توهم مسلم الامام قايمين الجماعه يعني يطلعون، فدخلت لقيت سوداني يتلفت عليه ثوب يعني يمكن نوعا ما رث شوي، يتلفت يبي احد يصلي معه. فانا على طول دخلت وبادرت اقمت صلاه، فقلت له تقدم، لا تقدم انت، خليته يتقدم. جاء دكتور مصري صف معنا، صار قدام هنا السوداني، سجاده حمراء اذكرها هذه. اثناء الصلاه ما شاء الله غدا حولي صفين. السوداني تفاجأنا بصوته جميل جدا جدا بالقراءة ما شاء الله، صلاة يعني هادية، صلاته جميلة جدا. المهم بعد انتهاء الصلاة التفت السوداني، كان هنا التفت، انا كنت هنا وجنبي مصري، في كذا طبيب من لبسهم يعني وهيئتهم سعوديين عليهم ثياب وشنو، المهم في كذا واحد من ضمنهم عمال نظافة. فقال السوداني يوم التفت ناظرا وابتسم، ابتسمت له كذا، فقال كلمة، قال الحمد لله الذي عزنا بهذا الدين أن جعل من رويعية غنم يؤم الأطباء والمواطنين. شوف كلمته. رد عليها الدكتور المصري رد أجمل منه، قال لا تستهين بمهنة الرعي، فقد سمعنا عن أنبياء كانوا رعاة ولم نسمع عن أنبياء كانوا أطباء. صراحة موقف عظيم من السوداني والمصري.